اللهم يسر، غادي نكمل الخدمة في ال SH vingt-trois. من بعد ما وقفت ليها الكادر، راكم عارفين الموتور ديال كسيده، وجدت ليه ال carénage ديالو، بحال ال carter اللي كان مضروب شونجيتو بواحد مزيان. درت ال nettoyage ال carénage، راكم عارفين ال vingt-trois كتبغي تكون نقية من الداخل. دابا غادي نكمل الخدمة ال finition، وكنتمنى الله يسر كل واحد من الكسيد. déjà هاد الموتور راه وصلني من مدينة مراكش. تحياتي للناس الباجه وتحياتي من طنجه للكويره. La famille، كلشي ناضي، كلشي وهداك. حاجة واحدة اللي مازال خاصة هي ال support ديال الباليزه، مازال يلا غتصبغ. المهم غادي نحط السرج، هي الاخرى اللي غتبقى ليا حتى من بعد توصلني عاد غادي نبلاصيها. المهم راه كلشي fini، كلشي على حق وطريق. غادي نبلاصي السرج، ما غاديش نزير ال boulonnage حيت السيبوره سابقه السرج، غتركب ال support هي الاولى عاد تركب السرج. المهم غير غادي نبلاصي هنايا، ما غادي نزير لا بولونات لا والو. مازال غير السيبوره فقط، السرج غير محطوط ما مزيرش. المهم البياسه ديالنا. راه طلعات d'origine. الله ييسر لمولاها والله يعوض ليه. الكرينات راه ما غاديش يركبهم. يا سلام، داكشي d'origine، ما بقى عندنا حتى مشكل في ال moteur. ال carénage راه original. شكرا الدراري اللي صيفطوا لي carénage ملي قلت لكم في داك الفيديو اللي عنده شي carénage يصيفطوا ليا. شكرا لكم بزاف اخوتي، اللهم بارك. الدراري ما كرهتش ال partage حيت التفاعل طيح، ما كاينش partage. بارطاجيو الدراري نزيدو لقدام بالمحتوى. ملي كتركب d'origine صراحة كيطلع الموتور ما كيبقى فيه حتى مشكل. ما تنساوش ليا partage الدراري، دعموا اخوكم ايوب، نزيدوا لقدام المحتوى حيت المحتوى صراحة راه زوينة نقية، ما كاين لا تفاهه لا والو، وكنعطيو للدراري يستافدوا. تحية la famille، والله يسهل عليكم والله يسهل على كل واحد كيتمنى شي حاجة زوينة، الله يسهل عليه فيها، وتنطلبوا السلامة للجميع. تحية la famille.